كنا عم نحكي انه طلع لنا حسك الدرامي وسجل لنا هيك voice message تمثيلي، يعني يكون عم تحكي فيه خميس ومالي خلق ازعل، واحنا عارفين انه بكره حظر، هيك بدنا نخفف عليكم ونضحك احنا وياكم. وراح نبلش نسمع منكم الرسائل الصوتية اللي عم توصلنا على 0788 95 3 95 3. برضو احكوا لنا انتم يا جماعة، خميس ومالي خلق ازعل. الخميس ومالي خلق ازعل. الله، هاي للتكبير. ترى اليوم الخميس مالي خلق ازعل. يا ايوه، خميس وبكره حظر ومالي خلق ازعل. ايوه والله. خميس وما إلي خلق ازعل. هاي كوميديا عملها انه عشان نفسه ينبسط فهو عم ببسط حاله. خميس ومالي خلق ازعل. يا سلام، لخص الموضوع ببساطة. خميس ومالي خلق أزعل، خميسكم فلة. هلا والله، خميسك فلة والله يا أحلى مستمعين انتو. خميس ومالي خلق أزعل، وهيني طالع ولو بالأزمة أتشعتل. كملنا على نفس الوزن. خميس ومالي خلق أزعل. الله والله الخميس، خميس أيام الخميس كان له هيبته، هلا الواحد بيدوب الخميس الونيس. وجه تحية لأحمد قدادة، تحياتنا لك، بحكي هيني طاشش للرمثة بيوم الخميس. بالسلامة توصل يا عم. أقول لك الخميس ما بدي خلق أزعل. هاي أيوة. على طريقة أيوة. ناصر القصبي، فؤاد شيخ مرة فؤاد. مرة مرة فخم، مرة خيال، مرة يعني مرة مرة مرة. يا عيال خميسكم فلة. ممكن أزعل بس خميس ونيس ومالي خلق أزعل. يا سلام، الله يبعد عنكم الزعل يا رب. اي بالله خميس ومالي خلق أزعل. إيه. ايش أكثر شيء بتشتاق له ليوم الخميس؟ إشي كنت تعمله دائما وهلا هذا الخميس اللي إحنا عم نشوفه خلال هاي الفترة انحرمت منه؟ هلا أكيد الموضوع إنك بشكل عام زمان كنت تسهر أكثر عند الناس. بالضبط. لا هلا في إشي معين مثلا أنت كل خميس تطلع تتعشى، كل خميس تلعب شدة، كل مثلاً. خميس. هلا بقول لك كان في زيارات سينما. هلا الزيارات كمان عشان خفت شوي، الواحد ما بحب يعني كثير يعني خصوصا بهذا الظرف ما حدا بزور حدا يعني. صح. فيمكن هذا الاشي. okay. انا ممكن الخميس اللي انحرمت منه لانه السينما واحدة من الاشياء، ثاني اشياء انه اقابل الاصحاب زي ما انت حكيت. فانا عادة انه خميس او جمعة، فهلا لا خميس ولا جمعة. يعني لو بدي اشوف الناس يوم الخميس احنا لازم نكون ببيتنا على الساعة 10، فما في عندنا وقت، واحنا اي ساعة بنخلص من هون من دوام. وفي زينا كتير بخلصوا شغلهم متأخر. نسمع يلا. اليوم الخميس وما إلي خلق أزعل، وهلا والله هلا والله هلا والله. الخميس ما إلي خلق أزعل أبدا أبدا أبدا. خميس ومالي خلق أزعل يا نجود، فرفشينا. خميس ومالي خلق أزعل، أنا فوق السحاب وهناك تشوفوني. خميس ومالي خلق أزعل مهما تنرفزوني. حلو حلو، مبدعة. عالطريق مع معن وحنين عمزاج أحلى إذاعة. عالطريق.